السلام عليكم المشاهدين المشاهدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ ماني كانت قامت لاباس دارون الصح لاباس الحمد لله. ردون شاك حصاد الطعام ليلة القدر إذن 27 ها هو الحمد لله. تظليت نحو الحمد لله، التراويح نح، قيام الليل نح، الحمد لله، القرآن الكريم الصديق القرآن الحمد لله. سي مسلمنا أجمعين أمة الرسول عليه الصلاة والسلام، يرحم ربي الوالدين ناني مسلمنا أجمعين يا ربي، يعفو ربي في المرضى يا ربي. هو الحمد لله الشكر لله. هو تردون شارك الطعام يمكن فلوسة بلدي الديور كثيرة فلوسة بلدي. هو ترى سكسو ان شاء الله، ندير سكسو الرقيق اللي غادي ندير فيه وندير الدجاج البلدي. هو كل واحد اللي يقدر، مرة كنديرو الرومي ومرة البلدي، وداك الشيء اللي كاين عليه حاشمنا راه نديرو في الكوكوت. المهم غادي تشاركوا معايا كلشي ان شاء الله بالخضار ديالو بكلشي. تنميرت نتا يستحنا تنميرت كنت الصبح. هاد الدجاج ديالنا راه حكيناه مزيان وحيدنا ليه هذه الجلدة، وهاد التوابل اللي غادي ندير ليه راه درنا ليه الحامض ودرت ليه كلشي، اسكنجبير الملحة بارك الله. هاد التوابل اسكنجبير، ها الملحة، ها البزار، ها الحرقوم، ها البصله، ها هي، ها الحمص، ها راه كنور نسيت ما قلت لكم في الاول غادي نديرو في القدرة، ها الزعفران غادي نرطب فيه كامل هذا الشيء هذا القوام. وها هادي كنديرها ونديرهم في الكوكوت. ولكن دخل دابا الراجل قال لي هزي واحد هذا ديريه ليا مع الزبيب، راه غادي نحيد واحد الفقد غادي نديرو في الزبيب في الطاجين، قال لك ديري ليا واحد في الطاجين. هو داكشي اللي كاين المشاهدين ديالي، راه غادي كلشي ندير ليه القوام ديالو ان شاء الله، ونديرو في الكوكوت مع البصله والحمص. احنا السلام عليكم. ها التوابل الحرقوم وإسكنجبير والتحميره والبزار والملحه، ها هما لابد نديرهم في زيت الزيتون ها هي، والخضر ها هي المطيشه والبصله، البصله اللي غادي ندير دابا في القدرة ياك عرفتوها. ها من بعد ندوز انا الدجاج نديرو في الكوكوت هو الحمص. ها كندير هنا هذا العنق ديال الدجاج باش ياتي البنه، غادي ندير ليه التشرميله ديالو هو وهذا التشرميله والملحه كيعطي بعدا البنه والخضره. والدجاج اخر كنديرو في الكوكوت. هو هادشي اللي غادي ندير دابا معاكم. مع زيت الزيتون، زيت الزيتون، زيت الزيتون، مطيشه، هادشي اللي غادي ندير باش ندير السكسو يطيب. عاد كندير الكوكوت وكندير اللحم، كنخلي داك كندير الدجاج، عفوا كندير الدجاج كيترقد. كندوز السكسو هو الاول، السميد هو الاول، السكسو هو الاول باش يطيب مزيان. قطعنا البصله، ها التوابل غادي التوابل، ها الزيت الزيتون، مطيشه ها هي راه طحناها ها هي، ومطيشه الاخرى ها هي. دابا من هاد المطيشه حتى هي راه مزيانه كتعطي البنه زينة، حتى هي كتعاون في البنه. وداك الشيء اللي كاين راه الدجاج حكيتو مزيان، راه دابا قلت لكم درت هنا غير داك العنق مزيان ديال الدجاج البلدي باش يعطي البنه الخضرة. ها الزيت راه داوني حطيها، ها هي الزيت، زيت مائدة والماء. هادشي اللي كنبغي في الاول، انا كاع ما كنبغي ندير ليه الزيت هذا كيجي ليا زوين. دوزو الفيديوهات القديم، ها شفتوا 2 كيلو وشي حاجة، شفتوا شحال زوين السميد الرقيق بارك الله، قال بارك الله غير دابا خيرت. راه غادي ندهنو دابا وندير ليه الماء صافي. هو تابعوني بارك الله، تابعوني استحنا. ها ميكن الزيت غنخلط فيها كلشي الزيت حيت رقيقه السميده. دوزو فاش درت ابداز ديال القمح، ابداز لا ابداز بوحدو، ودرت تاني الدقيق ديال القمح درت فيها سكسو. دوزو راه بارك الله كنعرف نصيبو كنصرعو، وكذلك هذا دابا هو داكشي اللي كاين. مطيشه هي راه كطيب. غادي ندير دابا انا الخضرة. اش غادي ندير دابا؟ خيزو واللفت اللي غادي ندير. ها هو السكسو راه رطبناه، شفتوا شحال زين، بارك الله. السكسو الا بارك الله غير تما خيرت، راه هو كتكون فيه البركة كيكثر. ها راه غادي نديرو التفويره الثانيه. ها هي الملحه، راه غادي نخلطها معاه والماء. ها هو الماء، ها هو كانت كيستحنا اتيرا راس كاع حتيسنت كاع حسنه. التفويره الثانية يا ال courgette، ها كنور والدنجال والقرعه والربطه ديال المعدنوس والسلاويه. راه مزيانه السلاويه، راه باقي غادي نهضر لكم على السلاويه، راه مزيانه حتى للسخانه، تبقاو تشربوها، تطبخوها وتشربوها. المهم غادي باقي نهضر لكم على السلاويه. راه نسيت ما قلت لكم، راه تجرت ليها السمن البلدي والزيت الزيتون وداكشي اللي كاين اللي حاشمنا. هادي دابا غادي نديرهم. راه درت التفويره الثالثه، درت التفويره الاولى والثانية والثالثه، ان شاء الله حتى نشاركها معكم. ها دابا راه الثالثة هادي، راه غادي ندير ليها ثاني شوية د الماء، ياك عرفتي. الثالثة ديال التفويره راه كنت قسمته حيت القدرة ما هزاتو ليا، راه درت هذا الاخر في واحد القدرة اخرى. يعني راه غادي ندير ليه الماء صافي، ومن بعد الثاني عاد نسكيه ان شاء الله. هذه هي التفويره الثالثة ان شاء الله. ها الدجاج، ها هو الدجاج طايب، ها هو شفتوا الدجاج، ها هو طاب، ها هو بالحمص ديالو كلشي وبالبصله ديالو، ودرت ليه هاد الربطه ديال المعدنوس. ها الا سكيت ان شاء الله القصعه غادي نوريها لكم القصريه. المشاهدين المشاهدات، لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ تقبل الله صيامكم وقيامكم ان شاء الله يا ربي. الله يقبلها ويقبل الصدقات ديالنا. ها الطعام ديالنا كي ها هو الحمص والدجاج البلدي. راه الوالدة بارك الله جاتني عندي حتى هي، بارك الله فرحت بها. ها داكشي اللي كاين. المشاهدين، ياك كاينه إنا سلم في المشاهدين. سلم في الناس. سلمات عليكم الوالده، راه جابتها بالصحة والسلامة. جابتها اختي من الشتوكه، الله يعطيها الخير اختي حتى هي ويخلي ليها وليداتها. زيد ها الطعام ديالنا، ها هو بارك الله بالحمص وبكلشي وبالقراعه وخيزو ديالو اللفت، المهم الخضر، هو داكشي اللي كاين. مبارك عواشيركم. تنميرت نون تيستحنا تنميرت نون كنت احفظ.